قلبي، عساكم بخير وصحة وسلامة الجميع إن شاء الله ورشاقة حلوة. هسه تقولون على طول أنتي تصورين بالمطبخ، ليش تصورين بالمطبخ؟ أنا أحب كلش المطبخ، يعني أعوب البيت كله وأصور بالمطبخ، ما أعرف يعني أنتوا تعرفون بيت كبير، شقة كبيرة وكل شي بيها ومكانات كلها حلوة، وأني أرجع وأصور بالمطبخ. زين، فكلش أحب يعني أحب المطبخ ما إنه بأكل بس أني يعني البيت كله حتى النهار كله إنه تشوفوني أنا قاعدة بالمطبخ. أحب المطبخ، ليش؟ ما أعرف، منو مثلي يحب قعدة المطبخ أكثر من الصالة؟ أنا هيك أحب المطبخ. فتشوفون تصويري، أكثر تصويري يكون بالمطبخ، بالمكان الاستقبال أو القعدة. تشوفون لما أروح أصور يا إما القطار يجي، يا إما الطيور مالتي يصيحون يسووا لي يعني خربطة، فأختصر بالمطبخ. هم يعني أطيب لي وأحلى لي ويعجبني أصور بالمطبخ، فهذا الشيء. فاليوم مشروبنا مشروب للسعال، مشروب للقحة، مشروب كلش رهيب. وهسه اجواء الشتويه واطفالنا يروحون للمدرسه او الكبار يروحون، او يعني احنا نطلع كبار وناخذ عدوى من هذا. اليوم مشروبنا كلش سهل وكلش طيب، حتى الاطفال راح يحبوه، بس تنطوهم اياه بالتزام، تنطوهم اياه يوميا، وراح تشوفون راح يتخلصون من السعال او القحه اللي عندهم. تعرفون بعد بالمدرسه طفل يم طفل كلهم يعني يصير عندهم انفلونزا وتصير القحه، فواحد ينعدي من الله. وكلش الاطفال لما يقحون يعني كلش انقهر، وكل امايه يمكن لما ابنها يقح كلش تنقهر عليه. فاليوم جبت لكم مشروب للكبار للصغار لكل الاعمار. هذا المشروب تاخذوه للسعال اكثر من، وهم في تامينات بنفس الوقت اكثر من العلاج، يعني راح يطيبكم اكثر من العلاج. تعالوا هسه اشوفكم شنو هو المشروب مالتنا. وهسه راح نبدأ بعملية وصفة للسعال أو القحة، اللي بهاي الفترة الكل عنده قحة، عنده رشح مثلي أني هواية تشكون من القحة والرشح. فحبيت انه اسوي هاي الوصفة همينة لي وهمينة انتو تستفادون من عندها. شنو هو اللي ناخذه؟ حبة تفاحة اي لون، احمر اخضر اي لون موجودة عندكم. راح غسلتها زين وراح اقشرها. هنا عندي حبيبات من الهيل، 3 حبات من الهيل، عود من الدارسيني. شوفوا ايش قداتهم هاي الكمية. شنو اللي راح نسوي؟ راح نجي وعندنا مية، اكيد المية يكون ويانا. هسه راح نجي نضيف هذولا، بس الحبوب الهيل لازم نفتحهم. راح نضيف العود ونكسر الهيل ونخليه حتى الحبوب تطلع بهذا الشكل. هاي كسرنا حبوب الهيل. راح نجيب التفاحة، نقشرها طبعا لانه راح ناخذ قطعة من عندها ونهرسهم بالاخير ويا المشروب مالتنا. هذا المشروب يصير للكبار وللصغار، مو بس للصغار او للكبار، لا يصير لكل الاعمار. كل واحد عنده سعال او القحة يتخلص من عندها بهذا المشروب. طبعا هو اني راح اسويه الي، وقلت خلي اسوي لكم حتى تاخذون فكرة اللي يحب يسوي هذا المشروب. بعد ما قشرناهم كل ما راح يصير هاي عندي صغيرة راح تصير، راح اخذهم وافرغهم بدون هذا. ننزل الهيل اللي بقى. هسه وين نوديه على الطباخ. على الطباخ نخليه يفور. شوفوا لي هسه مفوره، بس اهم شي لما اول فورتين نحط عليه اي قبغ او اي طبق عليه حتى وتخلوه شويه.
هسه بعد ما فورته على النار، هسه اريد التفاح بعد شويه ينهرس ويا المي حار، ونغطي عليه ونخليه بس شويه يدفى حتى نقدر نشيل التفاحات. هسه راح ارجع اشيل التفاح اللي عندي. تريدون تشيلون الهيل هم وتصفوه كله انتو بعد براحتكم يعني، بس انا احب اخلي الهيلات بيه حتى الطعم يظل بيه من اشربه. والتفاح راح اصفيه. هذا المشروب تخلوه تشربوه مرتين باليوم، مرة باليوم، باي وقت تريدوه تحموه وتشربوه. هسه التفاح عندي هذا راح اهرسه هيجي حتى هم نستفاد من التفاح، حتى لا يعني نرميه، لا كلش فوائد بيه التفاح. شربوه الكبار والصغار، وراح تشوفون السعال او القحة راح تخلصون من عدها، او فلونزا او التهابات بالحلق فراح تتخلصون من عدها. شوفون التفاح شلون هرسته. هسه راح اضيفه وياه حتى من تحموه وتشربون، تجون تشربون ينزلكم الحبيبات هاي مال التفاح. هسه راح اجي اضيفه على الماء. شوفوا شلون راح يصير، ما راح يظل قطع ولا اي شيء، راح يصير عندكم بهذا الشكل كله يعني مهروس. نحركه بهذا الشكل ونجي نجيب لنا الكوب نشرب لنا كوب. والف صحة وعافية للجميع. مشروب كلش رهيب اللي عندهم القحة او السعال او بلاعيم التهاب عندهم، فهذا المشروب كلش مثلي اني انتوا تشوفون، فهذا المشروب كلش طيب وراح يفيدكم تاخذوه تشربوه حار باي وقت انتوا تحبوه. ان شاء الله تجربون هذا المشروب وانطوا حتى لاطفالكم اذا كان بالمدرسه صار عندهم القحه او السعال او التهاب بالصدر، فهذا المشروب راح يفيدهم. جربوا هذا المشروب وراح تدعوا لي والله على هذا المشروب. انا سويته الي لان انتوا تشوفون انا هم صوتي وبلاعيمي وقحه، فاني همينه اخذ بالكوب يعني باليوم كوبين، فانتوا براحتكم ايش قد ما تريدون تاخذون من عنده. هو عادي شاي يعني تقدرين حتى تخليه يمك على الصوبه وتشربين انتي وعائلتش لانه كلش مفيد. ومثل ما شفتوا مشروبنا مشروب السعال كلش سهل وكلش بسيط. تفاح يا ما اكثر التفاح تاخذيه وتسويه وتخليه بالثلاجة لمدة يومين 3 لما تخلصيه الك ولعائلتك او اي واحد عنده سعال او عنده قحة. بس اهم شيء تلتزمون به حتى تشوفون نتيجة على هذا المشروب. ان شاء الله حبيتوا الفيديو واستفاديتوا منه، لا تنسون اللايك الاشتراك، وانا احبكم هواية من المطبخ. ومن يماني اقول لكم مع السلامة.